شو صار معك أخي الكريم؟ شرف. نحن لاجئين سوريين هربنا من بلدنا، اجينا على تركيا لانه رئيسنا هجرنا، والجيش اللي لازم يحمينا جيشنا هو اللي كان عم يقصف بيوتنا. اجينا القياده التركيه بقياده الرئيس رجب طيب اردوغان استقبلونا والشعب احتضننا وكنا عايشين مثل اخوات. بس صار لنا سنين طويله لما سياده الرئيس رجب طيب اردوغان قال فتحنا الحدود للاجئين، نحن طلعنا على بازار كلي مثلنا مثل العالم، قلنا بنعتصم هنيك منشان يفتحوا لنا الحدود. قعدنا 29 يوم، باليوم الاخير كثير ضايقونا وسكروا وقالوا روحوا على الحجر بسبب الكورونا. فرحنا على الحجر، طلع مو حجر، المركز اعطونا اياه سجن. قلنا ما في مشكله، اخذوا جوالاتنا، وفي بعض الاشخاص يعني من الجندرمه ضايقونا كثير، بعض الموظفين مناح بعضهم لا. في نظافة؟ في نظافة بس الفرشات كثير سيئة، الفرشات في حشرات كثير ضايقتنا. وفي أطباء باستمرار؟ عم يجوا الأطباء يوميا فحص الحمد لله. ما عملتهم؟ والله في بعض الموظفين كثير سيئة، كانوا يبهدلوا العالم ويضربوهم، يعني قدامي أنا ضربوا 2. طيب الأكل والشرب؟ الأكل والشرب الحمد لله بموعده يوميا 3 وجبات كل يوم. بس في عنا شغلة هنيك بصمونا أول ما فتنا، لما سألنا شرطي قال أنتم التغى القيد تبعكم، ما عاد لكم القيد بتركيا. إبطال قيد؟ ايه ابطال قيد، وقف لي الكملك. انا سوري، انا زوجتي هون واولادي هون، وقال معك 15 يوم، اليوم طلعونا معنا 15 يوم بدنا نطلع برات تركيا. طيب انا وين بدي اروح؟ شلون بدي اترك مرتي واولادي؟ بدنا منظمات انسانيه تساعدنا. اول مره زتونا عند النهر عند البحر، قال روحوا على جزيره ليسبوس، هذا الجندرمه التركيه بعتتنا، طلبوا منا بالليل قال $500 على الشخص. لما رحنا قلنا لهم ما معنا مصاري، زتونا هنيك. اجى تجار البشر المهربين طلب منا $300، ونحن 300 يورو 300 ليره تركي ما معنا. شلون بدنا ندفع؟ حملنا حالنا ونحن راجعين، صورنا مقطع صغير، قام تضايق منا الجندرمه التركيه وراحوا لمونا من الشارع كله ورجعونا على المركز، بهدلونا وقالوا بتدفعوا كل واحد 200 ليره تركي ناخذكم على اسطنبول. اخذونا هلا وزتونا بوش الصبح، نحن بالشوارع ما بنعرف ان نروح. وين أنت حاليا هلا؟ نحن هلا بالكراج، منطقه الكراج، ما معنا مصاري ووضعنا اتوكار سيء. اسطنبول يعني؟ وضعنا سيء، لا اكل ولا شرب طول النهار، ومصاري ما معنا، وقاعدين لا معنا كملك هلا شغاله، وتهجرنا وصفينا. وين المنظمات الانسانيه؟ وين المنظمات الانسانيه؟ أنت وين ساكن انا هلا؟ ساكن بكهرمان مرعش، حطوك 2000 باسطنبول. كيلو. وين بدي اروح على بيتي؟ انا منع تجول، طالما سويتوا لنا حجر كتر خيركم ال 14 يوم وحافظتوا على صحتنا. شلون ترمونا بالشوارع وفي عنكم منع تجول؟ في طيب مرض أثناء بالشوارع. الحظر كان في تواصل مع أهلك شيء؟ لا اخذوا جوالات منا، اخذوا جوالات، وما ما حدا بيعرف وين نحن. قعدنا أبدا 14 يوم ما حدا بيعرف وين نحن. تمام أخي الكريم. هلا حاليا أنت وين موجود هلا؟ هلا نحن بالكراج شو اليوم؟ اليوم هلا صرنا بس يوم الاحد، الاحد 12 ما في مشكلة. 12 تمام. 4. الله يعطيك العافية أخي الكريم.